Tech News. في Tech News اليوم باش نحكي لكم على شركة Asus اللي أعلنت رسميا على موعد إطلاق ال Zenfone 3S Max smartphone. Parmi les caractéristiques اللي يتمتع بيهم نلقاو l'écran tactile حجمها 5,2 pouces مع résolution توصل 1280 pixels. ال capacité نتاع ال batterie 500 milliampères وال mémoire interne نتاعو توصل ل 32 gigabits. هذا وال résolution نتاع الكاميرا FaceTime قدرت ب 8 mégapixels، اما l'appareil photo فانها باش تكون واضحة وتخدم بدقة توصل ل 13 ميجا بيكسل. هذا والى جانب انه باش يكون مزود بنظام Android Nougat 7.0. وتنوي شركة Asus باش تكشف على هاتف Zenfone 3S Max خلال مؤتمر باش تقوم به في الهند يوم 7 فيفري الجاي، وباش يكون متوفر في الاسواق ابتداء من الشهر الجاي. هذا شنو كان عندنا في Tech News لليوم. مريم تقولكم في الامان. Tech News. Tech News.